في إطار الشراكة اللي قامت بها أفريقيا مع مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل OFPPT، ميكانو المغرب كيفتتح التسجيل في الدورة السادسة لتكوين المعلم بعد النجاح الكبير اللي عرفته الدورات التكوينية السابقة في شعبة مصلح السيارات. أزيد من 1500 ميكانيكي استفدوا من التكوين التأهيلي في مختلف المدن المغربية، واليوم جات نوبتك حتى انت باش تستافد كمنخرط في البرنامج من الحصول على شهادة مصلح السيارات في مدة ما كتعداش 3 أشهر لتحسين قدراتك التنافسية في قطاع ميكانيك السيارات، وبالأخص في التشخيص الكهربائي والإلكتروني للسيارات. هذا التكوين غادي يعاونك في تحسين الكفاءات ديالك، بحيث غادي يتطرق لعدة مواضيع اللي كتهمك، بما فيها أساسيات الكهرباء، إلكترونيات السيارات، أدوات القياس، معدات التشخيص، تشخيص أنظمة الراحة والأمان الجديدة، خدمة الزبناء، إدارة ورش العمل، الكفاءات الذاتية. حاليا المئات ديال الحريفيه في مختلف المدن المغربية استفدوا من تكوين المعلم ونفعوا الحرفة ديالهم. دير بحالهم وسارع باش تقيد قبل ما يفوت الحال، راه البلايص محسوبين. باش تستافد من التكوين في الدورة المرتقبه لشهر نوفمبر 2023 سهلة، خاصك تكون كتوفر على بطاقة المستفيد ديال برنامج ميكانو المغرب، وتكون كتمارس مهنة ميكانيك السيارات لمدة ما كتقلش على عامين. ايه غير هادشي، المستوى الدراسي والعمر ديالك ما كيشكلو حتى عائق، يكفي انك تكون كتعرف تقرا وتكتب. وخلي ديما في بالك باللي روح المسؤولية والالتزام ديالك ضروريين من اجل انجاح هذه الدورة وصقل الكفاءات ديالك بامتياز. باش تسجل بعث لنا رسالة نصية عبر الواتساب على الرقم 05 22 23 55 97، فيها الاسم ديالك، رقم بطاقة المستفيد الخاصة بك، وعلاش بغيتي تستافد من التكوين. ما عندكش الواتساب اتصل بنا على الرقم 05 22 23 55 97. وما تنساش يمكن الاستفادة من تكوين المعلم على مستوى مختلف المدن المغربية. بقى متبع الجديد ديال ميكانو المغرب على الواتساب، قناة اليوتيوب والموقع www.mecanolmaghrib.ma باش تعرف تاريخ انطلاق التكوين في الجهة ديالك. نهارك مبروك، ميكانو المغرب، العائلة اللي ديما في جنبك.